جديد. نتمنوا السلامة والتيسير لهاد الفرسان ولهاد المقدمين اللي كتواجد هنايا 13 صباح هنا في البير جديد. وتحية للجمهور المغربي ديال سعاد تبوريده داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. تحية لاصحاب الجاليه، تحية ليهم، تحية لخوتنا العرب فين ما كانوا. والسلام عليكم من عند سعاد تبوريده. خليكم مع القراصات ديال البارود. 13 صربه اللي كاينه هنايا في البير جديد. نتمنوا لهم السلامة والتيسير والله يسخر لهم جميعا. المفاجأة ديال العام، مفاجأة السنة. بيك في الناس ديال بير جديد، الناس ديال الصربه، الناس موالين الخيل، الناس ديال ولاد سعيد، تحية ليهم، كنشكرهم بزاف دائما اللي مساندينا. المهرجان تبارك الله زوين، وبالنسبة للتنظيم زوين، والله يدير الخير جميع الفرسان، جميع الخيال، كل جيم موفق. المقدم الطيبي الحديوي السبع ديال المهارزه الساحل ديما كيمتعنا بالبارود، ديما كيمتعنا بالتدريجه ديال الخيل والتشويره. تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. الصربه اللي امامنا ديال المقدم كمال السفاح، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. الصربه اللي غطلع دابا نتمنوا ليهم السلامة والتيسير يا ربي. عندنا ربي، عندنا ربي، نقسم إذا شكرا الحاج سعيد عتيق ممتدار بوعزة عني نواصر. كما قالوا ياك عز الخيل مرابطها وشنعتها ركبتها. تبارك الله على الركبة ديال الحاج سعيد عتيق. إذا حضور جماهيري جميل يزيد المكان عبقا وعطرا، حضور دكالي غفير يعكس بجلاء كما قلنا التقعيد لثقافة حب الموروث اللامادي المغربي. الناس اللمة والجماعة الزينة، الناس الركبة والندهة الحنينة، دكالة الجميلة، دكالة التي تحتفي بعرسها عبر محطة مهرجان لبير جديد. شكرا للمجلس الجماعي لبير جديد. تحية لك وشكرا على الكلام الجميل ديالك. السي وليد شكري في التويره على بركة الله. سي حسن، الصورة جميلة كيرسمها لنا السي عبد الله زهير، ما تمرش مرور كرام. ذكر الجمهور بانه في خط انطلاقة نقدم توفيق النكاي ممثل سيدي موسى بن علي. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير يا ربي. توفيق. واو، ماشي مشكلة، نقدم السلامة هي كل شيء. سي توفيق النكاي، معليش سي توفيق راه مسورته، هذا هو البارود. بغيناكم تصفقون على سي توفيق النكاي. الطريقة الخياطيه في ابهى صورها، بالحركات ديالها، باللعب ديالها، هادو هما التقاليد كما قلنا الشاويه. تبارك الله على سي توفيق النكاي. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. الله يسخر لهم. شكرا سي هشام حاو، ممثل بلديه ولاد عبو، معليش شرفتنا بحضورك رفقه الكتيبه، نتمنى لك التوفيق السداد باقي الطلقات. سي هشام حاو. الصربه اللي امامنا ديال المقدم امين العلمي اللي كيمثل سيدي رحال، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. تبارك الله. قبل القصير يا الشعيبه وكيتخير، دقتم المعلم دقتم. مقدم بامو. المقدم عبد الاله الخادي اللي جانا من جماعة شطور، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. تبارك الله. صحة المقدم عبد الاله الخادي. اذا السي عبد الاله الخادي سفير اليوسفيه رفقه الكتيبه. الجمهور كريم، بغيناكم تصفقوا لي على الوليد ديال السي عبد الاله اللي بجنبو كما قالوا اللي عنده الكتاف ما عندوش منه شي خاف، لا خوف على صربات السي عبد الاله الخادي. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. اللهم بارك. بركة الله والحافظ الله مقدم. هاد الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. المقدم كمال السفاح. ديال المقدم سعيد عاتق، من ولي السلامة والتيسير. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. اذا شكرا السي محمد شكري الذي ينوب عن الحاج حسن شكري ممثل ولاد عزوز عن نواصر، شرفتنا بحضورك ضمن فعاليات مهرجان البير جديد الذي عبره نوجه الشكر الجزيل الى المجلس الجماعية بمختلف مكوناته لبلدي. هذه الحركة هي داخله مجموعة ديال الحركات. المقدم طيبي الحديوي، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. الصحة المقدم طيبي الحديوي. اذا شكرا سي طيب الحدي ومثل جماعة المهانزه الساعة العملات الجديدة. معاذ الحديوي. كما قلنا حضور فاعل مواطن صادق من السي الحديوي، تحية منه للحاج الحديوي والحاجة، نتمنى لك التوفيق والسداد ان شاء الله سي الحديوي. الان مع الممثل ديال منطقة المحمدية ومع بالضبط سيدي موسى بن علي العلام توفيق النقاي. نتمنوا ليه السلامة والتيسير. هاد الصربه اللي امامنا تبارك الله، اللهم بارك. تبارك الله، اللهم بارك لتوفيق النقاي. اذا تبارك الله على سي توفيق النكاي. الصربه اللي امامنا نتمنوا ليهم السلامة والتيسير. اذا شكرا السي وليد الشكري ممثل ولاد عزوز، كما قلنا على حضوره ومساهمته الفاعلة المواطنة ضمن فعالية مهرجان بير جديد. كما نوجه تحية للاخ الصديق الحبيب السي عثمان بن يزا عن عبده. الصربه اللي امامنا ديال المقدم عبد الله الخادم ممثل جماعة جدور عماله اليوسفيه، نتمنوا ليه السلامة والتيسير. مهرجان البير جديد. وحده وحده عمر هاي تعال عبد الله. اذا السي عبد الله الخادي، وتحية للباطر الخادي والكتيبه العسكرية من المعزه للمعزه، صفر احمر يطربون. الصربه اللي امامنا ديال المقدم علال بن عبد الله اللي كيتقدم على الفحل زعر دكالة في ملكيات الاستاذ قميح. اللهم بارك. تحية للمقدم علال بن عبد الله والفرسان اللي معاه. تبارك الله على زعر دكالة، هذا هو زعر دكالة اللي صورت لكم خويا عبد الله. اذا شكرا السي علال بن عبد الله السفير احد تبارك الله عليك. نوجه تحية كذلك للاخ بن يزدا والكتيبه الجميلة، نتمنى لك التوفيق والسداد السي علال بن عبد الله. زعر دكالة. الصربه اللي امامنا نتمنوا لهم السلامة والتيسير. صحة تبارك الله المقدم. نشجع هذه الطاقات من اجل المضي قدما للامام ان شاء الله. حاليا سنحط الرحال نعم ممثل مجال جغرافي اخر عن جماعة بن معاشو عماله اقليم برشيد المقدم كمال السفاح، على بركة الله والحمد لله مقدم. الصربه اللي امامنا ديال المقدم كمال السفاح، نتمناو ليه السلامة والتيسير. سي حسني، سي حسني. نعم السي حسن. يمكن كتلاحظ انت والجمهور الحاضر معنا ان التركين العباسي نزل واحد المجموعة من الركابه اللي معاه، وهذا دائما كما قلنا دائما في اطار العتاب الجميل بين المقدم والركابه ديالو، كيقول ليه المرة الجاية صنت لندها مزيان، صنت الغوته. السي عبد الكريم، سي عبد الكريم، الله يسامح، الله يسامح السي عبد الكريم. اذا نمشيو الان عند العلام ديال منطقة النواصر، العلام الحاج سعيد عتيق، على بركة الله. الصربه اللي امامنا نتمناو لهم السلامة والتيسير. اذا شكرا للمقدم وليد الشكري ممثل ولاد عزوز الذي حضر معنا طيلة فعالية مهرجان البير جديد. شكرا على حضورك، شكرا للكتيبة التي ساندتك، شكرا للكتاب البارديه الركابه العمارة. نتمنى لك التوفيق والسداد السي وليد الشكري. الصربه اللي امامنا نتمناو لهم السلامة والتيسير. الصحة، الصحة المقدم. الصربه اللي امامنا نتمناو لهم السلامة والتيسير. قدم غوتي النقاش. الصربه ديال المقدم الغوتي النقاش. الناس اللي كيعطونا المعلومة صحيحه، تحية ليهم. تحية لخويا امين الخياطي. تحية للمقدم ابراهيم والصادق، راه صديق ديال المقدم. تحية لابراهيم. جيبوا المصابيح هما كلشي، حتى الحريسي هما كلشي، وجيبوا الصربه اللي امامنا نتمناو ليهم السلامة والتيسير. الصحة. وليد شكري، على بركة الله. الصربه اللي امامنا نتمناو لهم السلامة والتيسير، والله يسخر لهم في البارود. اذا المقدم التقليدي ديال السيرة المغربية. الصربه اللي امامنا ديال المقدم عبد الاله الخادي. شكرا سي كمال السفاح، شكرا للكتيبة الجميلة، شكرا لبطله المغرب في فن الرماية التي تشرف ال drapeau المغربي، الاخت ابتسام البطلة كما قلنا العربية والافريقي، والتي ستساهم وستشارك ان شاء الله في الالعاب الاولمبية. صبر بصوت سي كمال، شرفتنا بحضورك. شكرا السي خالد المرزوقي. المقدم عبد الاله حادي. الجماهير الكريمه، بغينا تصفيقات الجماهير الكريمه. ماشي شكرا مشكل. سي عبد المقدم الاله عبد الخادي، شكرا الاله حادي، للكتيبه بارك الجميله. الله عليك. شكرا لبدر الخادي. شكرا الى الحضور المتميز للسي عبد الله الخالدي، للمجموعة الطيبة والمجموعة المرافقة كذلك سي عبد الله الخالدي. واو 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 واو، بارك الله. بارك الله على الطبقة الموحدة ديال المقدم الطيب الحديوي. شكرا سي وليد شكري، سي طيب. سي وليد شكري وسي طيب الحديوي، تحية ليهم. النائب الاول لرئيس المجلس البلدي بجماعة بن جديد. الضربة اللي امامنا ديال المقدم عبد الاله الخادي اللي جا من جماعة جدور، نتمنوا ليه السلام والتيسير. شويره باش يديروا الطلقة الختامية ديالهم، نتمنوا لهم. شكرا سي عبد الله الخالدي، ما سخيناش بيك. شكرا بدر لكتيبه اليوسفيه الجميلة اطرب المسامع بحضور الوزير الفاعل الصادق. بركة الله وحق القدر. الضربة اللي غتطلع دابا توفيق النقاي. شويره باش يديروا الطلقة الختامية ديالهم، غياخذوا الجوائز ديالهم دابا، ونتمنوا لهم السلامة والتيسير. تبارك الله داكشي داز في المستوى، مهرجان البرجي تبارك الله داكشي في المستوى. اذا شكرا سي توفيق النكي، الشاب طموح، تبارك الله عليك. شكرا ليا. بغيت نسولكم، ناصين ما ناصينش؟ تصفيقات من القلب الى القلب. لوحة جميلة سيرسمها كما قلنا ترسمها الصورة التي شاركت مهرجان البير جديد عن طريق المقدم الحاج الغوثي النقاش. نتمنى له ان شاء الله التوفيق والسداد باذن الله. الحاج الغوثي النقاش. رجاء خاطر السي فيه، الله يخليكم الجمهور سكتوا كاملين، الجمهور سكت كلشي. اذا بغينا الهواتف مضيئة ولكن الصمت صمت. الصمت الله يخليكم. الجماهير الكريمه، شوية الصمت الله يعطيكم الخير، يلا. عطيونا شوية الصمت الله يخليكم، عطيونا الصمت الله يخليكم. هذه تحية السي. البارود صراحة كان بارود في المستوى، والناس كانت فرجه ممتعة. تحية ليك وتحية للاستاذ المنشط، الاستاذ الكبير ديال المهرجانات. الله يعطيك الخير. كما تبعت معاك مهرجان حد الدرا السنة الماضية، وتبارك الله عليك، تبارك الله عليك، يعني واحد التعليقه كيدخل ما بين الجلد والعظم كما تنقولوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي غنقولوا على هذا المهرجان النادي دكاله، ونحن نحتفي بالتراث المغربي الاصيل، وكل منا يساهم في احياء التراث. نحاول قدر المجهود من اجل الارتقاء بالتبوريده على مستوى التنشئه وعلى مستوى الوصف وعلى مستوى التعليق. كنا مع محطة صارخة صاخبه ضمن معادلة التبوريده دكاله، الا وهي مهرجان البير جديد. التقينا مع مجموعة من الصرب التي وان اختلفت على مستوى الطرق، سواء الخياطيه، الشرقاويه، الناصريه، الا انها كما قلنا انصارت في قلب واحد، وهو الارتقاء بالتراث المغربي الاصيل. نقول للمجلس البلدي للبير جديد شكرا، جميع الفعاليات شكرا، ساكنة البير جديد اللي ما سقيناش بها، جميع الضيوف صغارا كبارا، جميع المنابر الإعلامية، نقول لكم شكرا على تغطيتكم الصادقة الهادفة المواطنة لأطوار هذا الحدث. إلى جميع الزملاء والقلوب الجميلة اللي كسبناها من خلال هذه المحطات كنقول لكم شكرا. كان معكم محدثكم الأستاذ حسني السماني، واصف ومعلق مهرجانات تبوريدة. على المحبة نلتقي وعلى الخير سنلتقي إن شاء الله. نضرب لكم موعدا إن شاء الله غالبا بالمهرزة الساحلي إن شاء الله. شكرا على الكلام ديالكم. شكرا الأخت سعاد على سعاد تبوريدة المباشر ديالك، شكرا. كنحيوك من هذا المنبر الأخت سعاد. شكرا لكم وتحية لكم على الكلام الجميل ديالكم. المهرجان ديال بير جديد يعاوننا نعمر الكحل ندير التحية. في المستوى كانوا الصورة محمد على بركة في المستوى. السي حسن صديقي وعزيزي، شكون اللي عندنا تما في خط الانطلاقة؟ مدير المهرجان عندنا السي ديال السي حسن شكري كوكا، مدير المهرجان الحاج حسن شكري، ينوب عنه الابن السيسي محمد شكري على بركة الله. مر جنود الخفاء واحد المحرك اللي جميل صراحة والله، لا اللي ظلاموا تلقوا داروا الطلقة الختامية، ولكن لا الخيانة ولا حنا. بارك الله، سمعوا البارود سمعوا. شكرا سي محمد نيابة عن الحاج حسن الشكري، تبارك الله عليك، شرفتنا بحضورك رفقة الكتيبة. عمر مكاحلك وجي عندنا ان شاء الله سي حسن، ما سخيناش بك. المهرجان انا كنقول له.